بسم الله الرحمن الرحيم، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. دهان ترخيم جدران بديل الفيديو السابق تم استخدام الشغل عن طريق صبغة الأخشاب وكحول الأحمر اللي هو السبرتو. النهارده بإذن الله البديل بتاعه وهيطلع نفس الشغل بإذن الله، هيكون عبارة عن دهانات زيتية. عايزين نخلي بالنا من كل معلومة احنا هنقولها، لأن فيها أسرار مهمة جدا وحاجات مهمة علشان خاطر اللي يحب يطبق الشغل يطلع معاه شغل مظبوط. إهداءات الفيديو السابق لأصدقائنا الحرفيين اللي جاوبوا على السؤال ما هو اسم صبغة الأخشاب داخل بلادكم. من الأردن مطلق عوني وابن آدم، من المغرب سليل إدريس، سوريا فؤاد حركي، الجزائر إسلام ديدة ومحمد باسم آدم جوزيف، العراق رجل شرقي. طبعا شكر خاص ليهم لأنهم جاوبوا على سؤال ما هو اسم صبغة الأخشاب داخل بلادهم بإذن الله عشان خاطر الكل يستفاد. طيب دلوقتي بإذن الله بنبدأ نجيب الدهانات الزيتية. احنا ممكن نشتغل بمطفي ونلونه لو مساحات بسيطة جدا، تمام. ممكن نضيف عليه لامع، ممكن نشتغل بلامع صريح. أي دهان زيت بإذن الله ينفع، ولكن دهان زيت زي ما احنا شايفين كده هينشف معانا بسرعة، فبنستخدمه في المساحات البسيطة. هنشوف مع بعض لو مساحات كبيرة احنا هنضيف ايه. عايزين بقى خطوة بخطوة. بنبدأ نضيف أو نخفه بمخفف يكون بطيء الجفاف، يعني نفط رومي، نفط فرنسي، تربنتين، وايت سبريت. المهم يكون مخفف بطيء الجفاف، ما ينفعش نخفه بنزين. البنزين هيكون له استخدام آخر داخل الفيديو هنشوفه مع بعض. البنزين وهو وقود السيارات لا يخفف به في البداية، تمام. طيب مساحة كبيرة معانا هنبدأ نعمل ايه؟ لأن الدهان ده طبعا ينشف معانا بسرعة. لو مساحة بسيطة بنشتغل كده مفيش مشاكل منه. مساحة كبيرة جدار كامل، مساحة كبيرة بنبدأ نضيف عليه جليز. الجليز في شركة جوتن، طبعا شركة عالمية معروفة اسمها ليدي شفاف. يبقى ده جليز، خامة جليز، وهي خامة زيتية بطيئة الجفاف. بنبدأ نشتغل فيها. لو الشغل هينشف معانا بسرعة بنبدأ نضيفه. الكمية اللي هنضيفها قد ايه مش مقياس، والله حضرتك عايز تضيف قد الكمية جليز ماشي، عايز تزود شوية ماشي. كل ما تزود جليز كل ما الخامة ما تنشفش معاك بسرعة. قطعتين من القطن ونبدأ نلفه كده على أبلكاش بحيث ان هو يطلع اي حاجة ممكن تنتش على الشغل، او نجيب قطعتين من القطن الطبي ان شاء الله، او قطعتين من القماش بإذن الله هيشتغل معاه، القماش القطن. نسبة التخفيف عشان نخلي بالنا عشان الشغل يطلع مظبوط. لو الخامة تقيلة مش هيطلع معانا شغل حلو، مش هتدي معانا نفس النقشة اللي احنا هنشوفها مع بعض. طيب هنبدأ نشتغل ازاي؟ هنبدأ نخف الدهان كويس جدا جدا. نسبة التخفيف يعني احنا هنقول قد نسبة البوية مرة، يعني من 1 إلى 1، وبتزيد كمان ممكن توصل مرة ونص نسبة التخفيف عادي خالص. لازم يكون الدهان خفيف عشان خاطر يطلع معانا الشغل اللي احنا هنشوفه دلوقتي. احنا ممكن نشتغل بأي لون، ممكن نغمق اللون زي ما احنا عايزين خالص. طيب دلوقتي في حاجة مهمة برضو عايزين نتكلم فيها. ما ينفعش نشتغل على دهان مدهون قبل كده مطفي. الدهان لازم يكون لامع او نصف لامع، دهانات لاكيه او دهانات دوكو كده، تمام. يبقى نصف لامع او لامع، لان مطفي هيمتص الدهان ومش هيطلع معانا الشغل المطلوب. اللي احنا فضيناه دلوقتي ده البنزين وهو وقود السيارات، تمام كده. ده البنزين بنبدأ نجيبه ونبدأ بإذن الله نعصر كده القطنة اللي موجودة معانا. وده كده هيحل محل السبرتو اللي احنا شفناه في الفيديو اللي قبل كده. طبعا اللي ما شافش الفيديو اللي قبل كده بإذن الله يرجع يشوفه. احنا كنا اشتغلنا بسبرتو، يبقى كده احنا فردنا الصبغة. بعد كده ده مكان السبرتو وده البنزين. نبدأ نشتغل على هذا الأساس، وبعد ما الشغل كده في خلال لحظات بيبدأ يبان معانا النقشة نفسها، بتبدأ تبان معانا. بنخبط على الحائط زي ما هو باين ونرجع نرد عليه تاني ونرد عليه تالت في المساحات اللي ما خدتش. يعني بنشتغل على الواسع، وبعد كده في المساحات اللي ما خدتش بنرجع نرد عليها تاني. بتبدأ بإذن الله تظبط وهتطلع معانا نقشة بالظبط. واحنا هنقرب على الحائط نشوف الشغل هيبقى عامل ازاي. طبعا البنزين ده يعتبر سر من أسرار شغل الترخيم، وده يعتبر البوابة اللي هتفتح بعد كده لينا، أو المفتاح اللي هيفتح لنا بعد كده مجال لترخيمات كتير جدا جدا. احنا ممكن نعمل سلسلة مع بعض فيها.
اندماج الوان، ممكن نعمل مثلا تداخلات الوان مع بعض، او حاجات غامقه اكتر من لازم، او عروق كبيره، يعني دي عروق صغيره كده موجوده في الشغل، حاجه كده هاديه، ممكن نعمل عروق كبيره. فده كله باذن الله هنستخدمه عن طريق البنزين. يبقى يعتبر اللي احنا شغالين بيه ده قابل كمان للتطوير والتغيير كمان في الشكل لو احنا عايزين. ده شكل معين من شكل او نوع من انواع الترخيم، نفس الشكل ده كده بالظبط. بنبدأ كمان لو القماش اللي معانا او القطنة اللي معانا خلصت بنزين، بنبدأ نجيب بنزين تاني عادي ونبدأ ايه نخبط على الحائط عشان يبان معانا. طبعا شغل زي ده ينفع على اخشاب، ينفع على حوائط، ولكن في معلومة مهمة عايزين نتكلم فيها. لو الشغل ده في واجهة ما ينفعش نضيف عليه ليدي شفاف اللي هو الجليز، لان الجليز ما بيستحملش الشمس. يبقى احنا هنشتغل بلامع صافي، وبعد كده باذن الله طبعا برضو مش هنضيف عليه ورنيش لو في وجه. يبقى لامع صافي، واحد هيفرد والتاني يشتغل ورا منه مباشره قبل ما ينشف. ولو شغل حائط كامل، واحد بيفرد والتاني بيشتغل ورا منه عشان الشغل ما ينشفش منه برضو. كده ان شاء الله كل الامور واضحه وكل حاجه سهله وبسيطه. الشغل ده افضل كمان في الشمس من صبغة الأخشاب في الفيديو السابق. ليه؟ لأن الشغل ده مش هيهرب من الشمس، التاني بيهرب وبيغير لون، ولكن التاني في الداخلي بسم الله ما شاء الله كويس جدا برضه. فاحنا بندي مميزات وعيوب كل حاجة عشان تبقى كل حاجة واضحة بإذن الله مع بعض. وهو بالمناسبة بيفرد جدا، يعني ربع كيلو دهان مخفوف كويس هيفرد معانا الجدار كله. تمام. بعد كده هنبدأ نجيب ورنيش، ده ورنيش زياتي، ونبدأ نخفه بقى بأي مخفف مناسب. احنا خفناه ببنزين عشان برضو ينشف معانا بسرعة، اللي هو ايه نفس اللي احنا اشتغلنا بيه قبل كده، اللي عملنا بيه الدقة اللي موجودة دي. تمام. بنبدأ نجيبه ونخفه او اي مخفف مناسب ونبدأ نشتغل بيه عشان خاطر يدي بقى روح في الشغل ويدي لمعة في الشغل. لو دهان لامع صافي ان شاء الله احتمال كبير كمان ما نحتاجش ورنيش. كده تمام. بنبدأ نشوف كده الشغل بسم الله ما شاء الله جميل جدا بعد ما بيخلص. حاجة هادية، حاجة بسيطة، يعتبر ده بديل عن الفيديو السابق، نفس الشغل بالظبط. ممكن نغير الألوان زي ما احنا عايزين. لو أي حاجة مش واضحة يا جماعة يا ريت نشوف في التعليقات. برضو اللي هيذكر اسم الدهانات الزيتية داخل بلاده إن شاء الله له إهداء مننا في الفيديو القادم بإذن الله مع بعض، عشان خاطر الكل يستفاد للي يحب ينفذ الشغل ده. طبعا دهانات الزيتية داخل بلاده. تمام كده بسم الله ما شاء الله. الشغل بعد ما بيخلص في كده عروق خفيفة، احنا ممكن نزود العروق بعد كده، نعمل سلسلة بعد كده. لو حضراتكم عايزين اكتبوا لنا في التعليقات. لو اي حاجة مش واضحة يا جماعة نشوفها في التعليقات بحيث ان احنا نقدر نوضحها اكتر. اشوفكم بإذن الله في فيديو جديد على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.